السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو هذا في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله جبت لكم وصفه زوينه بزاف، وصفه يعني طبيعيه 100%. هذه الوصفه البنات كتليق الناس اللي عندهم الكحبه. الوصفه كتليق الوليدات الصغار كذلك. يمكن لكم تعملوها يعني الناس الكبار. هذا السيرو البنات زوين بزاف الناس اللي عندهم الكحه او الكحبه. الناس اللي عندهم الصدر ديالهم عامر، يعني فيه دوك نغانغ يعني. من بعد ما كتاخذوا هاد السيرو البنات اللي غنحضر معكم اليوم ان شاء الله غادي نتنقى لكم الصدر ديالكم. وصفه لي طبيعيه، مكونات ديالها متواجدين عندنا في المطبخ ديالنا. واهم حاجه البنات انها وصفه طبيعيه، يعني ما نحتاجوش ناخذوا السيرو من الخارج من الصيدليات. وصفه اللي يمكن لينا نحضروها بمكونات طبيعيه في المنزل ديالنا. بقاو معايا البنات تتمه الفيديو باش تعرفوا على المكونات وطريقه التحضير. البنات الا كنتو اول مره كتشوفوا القناه ديالي ما تنساوش تدعموني باللايك، يعني دعموا الفيديو باللايك واشتركوا عندي الا كنتو باقي ما اشتركتوش. وندوزو دابا الوصفه ديالنا على بركه الله. اول حاجه البنات كنحتاجوا الفيته، يعني الفيته البنات اللي متواجده عندنا في المطبخ ديالنا. ما كاينش شي منزل يعني ما تلقيش فيه الخضره، يعني الفيته متواجده عندنا في المنزل ديالنا. كنحتاجوا واحد الفته وحده اللي كنحيدوا لها القشره ديالها من بعد ما غسلناها مزيان. كنحاولوا نحيدوا من هذاك التراب او يعني نغسلوه مزيان، لا تكون شي حاجه في القشره ديالها، وكنقشروها. نحاولوا البنات نخويوها من الداخل، يعني نخويوها من الوسط. يمكن لكم يعني تخويوها من الوسط بالسكين او يعني بشي حاجه اللي تكون رقيقه. الا ما باش تحل لكم يعني حاولوا غير تحلوها غير بشويه باش ما تهرش. كيف ما يمكن لكم تستعملوا يعني الراس ديال المعلقه. الراس ديال المعلقه الا خويتو داك الوسطاني راه ما غاديش تهرس لكم هاد الفيته هادي. كما شفتوا انا غادي نعمل يعني غنستعمل غنعاون بالراس ديال المعلقه باش ما كتهرش ليا هاد الفيته هادي. طريقه اللي سهله يمكن لكم تحضروا بها سيرو يعني ديال الكحبه في هاد الوقيته هادي اللي كيكون برد الحال يعني الوليدات الصغار كيجيهم الكحبه. ويقدروا ياخذوا هاد السيرو هذا لحقاش كيجي يعني الطيبه ديالو زوينه، يمكن ليهم ياخذوه. كما شفتوا البنات كنعمروها بسكر سنيده. كنعمروا هذيك الفيته اللي خويناها من الوسط بواحد تقريبا معلقه كبيره ديال السكر سنيده على حسب الفيته. انا عندي هنا الفيته كبيره، غادي نعمل فيها واحد المعلقه كبيره ديال السكر سنيده. صافي البنات انا هنا عمرتها. الوصفه البنات الا داومتوا عليها راه زوينه بزاف، يعني تعملوها للوليدات الصغار حتى الناس الكبار راه كتليق لهم هاد الوصفه هادي. كما شفتوا انا دابا عمرتها يعني. وكناخذوا واحد الكوردون او يعني دوك القضبان ديال العود او القضبان ديال الخشب، وكنتك به هاد الفيته هادي. يعني كنحاول نتكو يعني غير بشويه باش ما تهرش ليا. نخرجوا من الجهه الاخرى وكنعاود ندير واحد اخر، ويعني وكنحلها من التحت وكنبيتها في واحد الكاس يعني. وكنغطيها وكنبيتها في واحد الكاس. في الصباح راه كيكون تيتكون ليا الماء، يعني كيولي عندي الماء في هذاك الكاس اللي هو يعني بحال شكل السيرو اللي كيهبط من هذيك الفيته. هنا الا ما كنتش زربانه عليها كنأكد عليكم البنات الا ما كنتوش زربانين بها يعني كتصيبوها بالليل كيف ما هكا وحتى للصباح يعني عاد تلقاو السيرو في ذاك الكاس. ويمكن لكم تضيفوا عليه يعني المكونات الاخرين اللي غادي نضيف. كيف ما الطريقه الثانيه انا غنعمل معكم الطريقه الثانيه هي من بعد ما كان يعني من بعد ما كنعمروا الفيته بالسكر سنيده بمعلقه كبيره تاع سكر سنيده. كناخذوا واحد المبشره او واحد الحكاكه. كما شفتوا البنات ناخذ واحد الحكاكه وكنحاول نحكا ديك الفيته. هذه الطريقه الثانيه. يعني الطريقه الاولى راه شفتوها يعني كتبيتوا الفيته ليله كامله. الغد ليه كتكونوا حصلتوا يعني داك الكاس اللي علقتوا فيه هذيك الفيته كيصبح يعني داك الماء ديال الفيته كامل كيهبط. هذاك السكر ثاني دا كيساعد يعني داك الماء تاع الفيته كامل كيهبط. الطريقه الثانيه كناخذ الفيته وكنحكها. هانتوما شفتوا البنات بدات تطلق الماء.
من بعد كنضيف عليها معلقه، يعني معلقه صغيره ديال عسل طبيعي. من الاحسن يكون عسل طبيعي. ضروري البنات تعملوا في هذه الوصفه هذه عسل طبيعي، عسل نحل طبيعي. يعني اي نوع ديال العسل، سواء تاع الدغموس او تاع الليمون، يعني اي نوع ديال العسل ممكن تعملوا في هذه الوصفه هذه، او عسل الزعتر. غير من الاحسن يكون انه طبيعي. صافي البنات، انا كنخلط مزيان، يعني ما حدني كنخلط وهو داك الماء تيخرج من هذيك اللفيته. كنحصلوا على واحد السيرو. كنخلطوا مزيان البنات هاد المكونات اللي عندنا، كما شفتوا الفيته والعسل الحر او العسل الطبيعي. هاد السيرو البنات من بعد ما كنتحصلوا عليه كنخليوه، يعني كنعطيوه للوليدات بالليل. كيكون اخر حاجه كيشربوها هو هذا السيرو هذا، يعني ما كيشربوش من وراها الماء، او يمكن لينا نعطوها حتى للناس الكبار. هاد الوصفه البنات راه كتنقي الصدر، يعني كتنقي الصدر مزيان. كما شفتوا كنخلط مزيان المكونات ديالي، وكنجيب يعني شي غطاء وكنغطي عليه، او يمكن ليا نعمل بلاستيك الغذائي ونخليه تقريبا مدة ساعة حتى لساعة الا ربع، يعني وكيطلق الماء. ملي كنجيو كنعريو عليه تلقاو هذيك الفيتة طلقات هذاك الماء ديالها. اللي يعني كنحضروا السيرو، يعني كنلقاو السيرو تاعنا راه وجد. يعني ضروري البنات كنغطيو عليه، كما شفتوا ضروري نغطيو عليه ونحطوه في الثلاجة تقريبا مدة ساعة. هنا البنات من بعد ما دازت ساعة يعني كنجبدو من الثلاجة، وكما شفتوا البنات راه طلق الماء، يعني غير غادي تخليوه ساعة راه غادي يطلق الماء. هذاك هو السيرو يا البنات اللي كنكونوا حضرنا بهاد المكونات هادي. صافي البنات كنجيبوا واحد الصفايه كما شفتي وراه تيطلق هذاك السيرو. وصفه اللي طبيعيه، يعني كانوا كيوجدوها جداواتنا في القديم، وحتى حنا علاش لا ما نعاودو حتى حنايا نعملوها لوليداتنا ونعملوها للناس اللي يعني كيكون عندهم مشكل في الصدر، تيكون صدرهم عامر او فيهم الكحبه. هاد الوصفه البنات كتنقي الصدر يعني كتخلصكم من الكحبه اللي كتكون. هذا هي وقتها هادي ملي كيبرد الحال كتجينا هذيك الكحبه. هاد الوصفه يمكن لكم تستعملوها كيف قلت لكم، وكتحضروها هكا يعني كيف ما شفتوا كناخذوها كنعصروا هذيك الفيته، نعصروها مزيان ونحتفظوا بها في واحد القرعه ديال الزاج، قنينه الزاج اللي كتكون معقمه من قبل، وكنغطيو عليها مزيان، يعني كنسدوها مزيان وكنحتفظوا بها في الثلاجه. هاد الوصفه كيف ما قلت لكم البنات يمكن لينا ناخذوا معلقه واحده بالليل. اخر حاجه يمكن لينا ناخذوها هي هاد السيرو هذا يمكن لينا اخر حاجه ناخذوها، يعني قبل ما نجيو نعسو. وما ياخذوش عليها الماء، يعني فحال تعطيناها لوليدات الصغار ما يزيدوش الماء من وراها. يعني كتكون اخر حاجه كنتناولوها بالليل، اخر حاجه كناخذوها هي معلقه من هذا السيرو هذا. وراه الوليدات كيعجبهم، يعني ماشي كيرفضوه، لانه فيه الحلاوه ديال العسل. مشروب اللي زوين او سيرو زوين اللي كيخلصكم من الكحبه. واهم شيء كما قلت لكم البنات ان المكونات اللي فيه طبيعيه 100%. كيف ما شفتوا البنات احتفظوا به في واحد القرعه ديال الزاج، يعني تحتفظوا به في الثلاجه. منين تجيو تعطيوه للوليدات يعني، او لاي شخص عندكم في المنزل ديالكم عنده فيه الكحبه، يعني يجيو رجوا القرعه شويه، حركوا القرعه شويه عاد. كما شفتوا البنات هذا هو السيرو ديالنا. الا ما بغاوش الوليدات الصغار يمكن لكم تعملوه بحال هاد التيوب هادي هكا، وكتعطيه ليهم في الفم ديالهم. هنا راه ما كيدفلوش، يعني ما كيخرجوش من الفم ديالهم. وكنتمنى البنات تكون عجباتكم الوصفه ديالي ديال اليوم، وما تنساوش تدعموا الفيديو باللايك، وشكرا.